شرب كاشيات شرب. راك تهدر وش بيك امين يا خويا؟ انا قارو دخان شامل درتو في فماش تقول لي تشرب كاشيات، انك sérieux؟ راك تهدر معايا هكا، ما جبتش المعدل مليح راكم ديروا هكا، يوم ما نزيدش نجي كاع. او كرهتوا لي حياتي على بالكم انتم في القراية تاعكم. يا انس اروح اروح، نحتاجه. كيفه؟ واش بك؟ غير الخير، سمعتك تعرش. راني مليح يا خويا امين، راني في هم كبير ومشاكل وراني في la pression. صح علاه يا خو؟ علاش عليك الشيء هذا؟ واش بيه؟ يا خونا premier trimestre في المسيد ديت المعدل 8، بابا كره لي حياتي وهدرت ما قلت له الفصل deuxième récupérer، رقد ما خلانيش نرقد مسقم، يظل يعيط كره لي حياتي، ما تامنش يا خو. ودي واش بيك يا خو؟ متقلق روحك ما والو، حلك راهو عندي. شرب كاشيات شرب. واش راك تهدر وش بيك امين يا خويا؟ انا قارو دخان شامل درتو في فماش تقول لي تشرب كاشيات، انك sérieux يا خو؟ واش بيك يا خو؟ طير وحدك وحدك. اسمع، شوف ذو العباد اللي راك تشوف فيهم هنايا، ماكش اللي ماهوش يشرب الكاشيات باش تضحك باش ت soulager عباك. هضرة باباك تولي تبان لك normal. هاك هاك شرب صاحبي ها. بابا شحال مرة يا خو، ودي صح soulager بها زعما. هنا يا خو، شو المرارة هذه اللي راح توري لك حلاوة الدنيا. ريح معايا هنايا، ما عندك وين تروح. هاك شرب الماء، دوك واحد النص ساعة تشوف هضرة بابك تنساها. اي ربع خويا. ريح ريح، reposer وتتخلوا بيا. هاينا فيسبوك ليا وصاي تولي تقلب عليها بالريق الناشف من بعيد. هاك هاك زيد monter kit man هاك. شفت على بالك يا خويا. مليحة مليحة، بدات تطلع لك. انتيك هضرة باباك نسيتها. تسخر فيا يا خو، راحت في البيت. ايه ادخلوا ادخلوا. يا انس اسمع، روح circule شوية بو دور bouger منا. الله يبارك. اه يا تهلا، اش ما يخصني هنا. تحب تعاودها؟ شو سويل؟ وش بيه وليد عمي سعيد هذا؟ قصر كامل ما كاش كيما هكذا. وش بيه وليد عمي سعيد هذا؟ قصر كامل ما كاش كيما هكذا. هو هذا سيرك شمو ضارب، ماشي مالف هكذا. هذا كامل امين رهاش كامل الحومه يا خو، وما كاش يحكم فيه. ما بقالوش امين هذا وجاي نهار والمساغره يدور ربي يعفو عليهم يا. واش امين؟ كيف امور؟ صباح خو. لاباس انتي بيا. لا غربية. كيفك؟ شما خاص؟ باينة واش خصني يا اخو. كاين يا اخو باين. ياك شابه. هم يقولوا مليحة. علاش انت ماكش ماكل منها؟ تعرفني يا اخو، نبيع وما نكونسوميش صح. معليش عطينا واحد. ماشي مشكل. هادو تعرفهم؟ ما نعرفهمش يا اخو. انا توسوست لهم يا اخو، بانوا لي دول على هم بالي. يبانوا هما يا اخو. ما انا نبدل البلاصة يا اخو ثاني. راح رزق على روحك اتهلا. اسمع، شكون دير معاه هذاك مقبيله؟ والو وليد حومه كنت نقصر معاه، علاش شكون انت؟ تحوش تفهم شكون حنايا، l'essentiel هذاك انسان مشبوه، ما نزيدش نشوفك معاه هكذا. روح الله يسهل عليك. امين مصباح انا نحوس عليك، درت كاع الحومه يا خو باش لقيتك الحمد لله. طارت لي هذيك خصني حبه واحدة اخرى باش نزيد نتخلوى، بس كل البارح نسيت كاع همومي بابا ونسيته يا خو. سلعة كاين يا اخو، بصح سبق لي 70,000 صاحبي، البارح عطيتها لك باطل plaisir. خويا وين جات 70,000؟ على بالك بلي انا نقراو مع بابا راني هاك، سما impossible مثلي يا خو، ما عنديش كاع وين نجيب. ربي يسهل عليك يا اخو، واش راح ندير لك؟ انا عطيت لك حبه البارح، بنت لك هذيك هي، دبر راسك، روح naviguer اسرق، الله يسهل عليك. دوك نشوف يا خويا كيفاش، انا نشوف لها حل ونجيب لك 70,000، ما كاش كاع مشكل. واه هاني عند داركم، هاني جاي هاني جاي حبيبي هاني جاي. ايه يا ولاد درواح، ايه يا ولاد درواح اروح. دير معاها انا هذا دوكا تجي الحومه كاري يسرقوك ما داني الساكوش هاد في نسخانش. الو السلام عليكم، امن معايا؟ شاف راني هنا في قرصو قريت بال moto، جا واحد السيد سرقني دالي ساكوشه، ونعرفو السيد هذا à peu près normalement نعرفو، ما كاش مشكل حضارة صح، بارك الله فيكم صح. إيه الباب هذه تبان مفتوحة، ان شاء الله كما نلقى. ولا نديه. اسمع اسمع، او يشرح لك السيد، روح قطع له تشوبات. روح روح. وقفه حضرات، وقفه وقفه. شوف خاطيني، شوف خاطيني. شوف وقفه. يا شوف خاطيني، ماشينا يا جروني يا شوف. بالله فمك حضرات، هاوليك هذا هو اللي يجر على العباد، يسم في الغاشي الشبيبه. اسمع، دوك نروحوا لهم ليه، تدور لهم ليه، غير يشوفك نقاطع له وانا نرفدوه. صاي. خلاص خلص. وقفه، اروح افتح الباب، افتح الباب، افتح الباب، اطلع شارجي، اطلع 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 اطلع، بك في المشكل. شارجي positif، signalé، اسمع. خاطيك.